طيب يا مصطفى اسأل أنت. أهلا. أهلا بك يا طارق. أهلا بك يا طارق. الآن أهلا بك يا حسن. أنا أسألكم وأنتم يعني كل منكم هو يجيب وأنتم تجيبون. أهلا بك يا طارق. أهلا بك يا حسن. أين تدرس؟ يعني في أي مكان تدرس؟ أين تدرس؟ أدرس في جامعة مدنية. أدرس في مدينة. جامعة المدينة. اقرأ صحيحا. أدرس في جامعة مدينة. في أي صف تدرس؟ في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف الأول. في الصف الأول، يعني في الصف الأول كلاس 1. أنا أدرس في الصف الأول. في الصف الثاني. أنا أدرس في الصف الأول. ماذا تدرس؟ أدرس النحو والصرف. أدرس النحو والصرف واللغة نعم، يعني العربية. ماذا تدرس؟ أي كتاب، أي علم، أي فن، مثلا القرآن والحديث والفقه والنحو والصرف، ماذا؟ هذا قال أنا أدرس النحو والصرف واللغة العربية. هل فهمتم معناها؟ نعم فهمت.